السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وليدات، مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات أهم فقرة عندنا الدرس إن شاء الله هي الدالة العكسية. وبالتالي كيف ما كنقولوا كيف ما وعدتكم أنه غنديروا مجموعة من التمارين التطبيقية باش أنا نفهموا هذا الدرس مزيان. وفين التمارين التطبيقية فاش كتجلى أهميتها في السؤال الثاني اللي هو تحديد الدالة العكسية، يعني تحديد تعبير الدالة العكسية جي موان 1، يعني لا ديتيرميناسيون دو ليكسبرسيون ديال لا فونكسيون ريسيبروك. تري بيان. كيبقى الاشكال هو انه علاش كان خاصنا نديروا بزاف ديال التمارين فيما يتعلق هذه الفقره هذه، هو كيف ما كنقولوا بين قوسين كاين عندنا بزاف ديال القوالب، لانه باش ما كتمكنني انني نحدد الداله العكسيه، باش انني كل داله كيفاش نتعامل معها باش انني نحدد لها الداله العكسيه ديالها. وبالتالي بما انه تمرين جديد اذا فقره جديده وبالتالي تقنيات جداد. دونك غادي نقراو معطيات ديال هذا التمرين. سوا اف ديفيني بار، نعتبر الداله اف المعرفه بما يلي. التعبير ديال الداله اف دو اكس ايكال اكس اس 2 ناقص 2 اكس زائد 2، يعني اف دو اكس ايكال اكس كاري موان 2 اكس بلس 2. soit j'ai la restriction de f sur i où i est égal à 2 plus l'infini. شرحنا في الفيديو اللي فات شنو كنقصدوا بلا ريستريكسيون. ملي كنقولوا soit j'ai la restriction c'est-à-dire كنفهموا لا chose suivante laquelle ce que g de x عندها même expression ديال f، يعني حتى هي كتكتب sous forme x carré moins 2x plus 2. Donc هذه هي l'expression ديال g de x. soit g شنو هي لا ديفيرونس entre g et f؟ شنو هو الفرق ما بين g و f؟ الفرق بكل بساطه هو في المجال، لانك كيف ما كتعتبر كيف ما شفتي معايا ان الداله f دي x كتساوي x اس 2 ناقص 2 x زائد 2، طبيعه هذه الداله هي داله حدوديه، ونحن كنعرفوا ان الدوال الحدوديه كتكون معرفه على r، يعني لي بولينوم سون ديفيني سور r، وبالتالي جو سامبلومون لو دومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون سي r. اشنو درنا حنايا؟ ما خدمناش في ار كامله، مي خدمنا فقط في واحد الجزء من ار اللي هو اي اللي كيساوي 2 بلس لانفيني. بطبيعه الحال 2 بلس لانفيني هو واحد المجال اللي ضمن ار، وبالتالي ملي كتعزل الداله ما كتبقاش عندها الحريه انها تخدم في المجال الكبير بكل بساطه، كتعزلها في واحد المجال ما كتبقاش سميتها الداله اف ديالك، كتعطيها سميه جديده يعني سميه لا ريستريكسيون، وباش انك تعزلها يعني قصور، وباش تعزلها على الداله الاصليه ديالك كتعطيها اسم جديد كيف ما شفتوا معايا يعني جي. اهم حاجه اللي خاصك تعرف ان التعبير ديالها هو نفس التعبير ديال الداله الاصليه اللي عندك. مزيان، هذا من جهه. السؤال الأول، montrer que G admet une fonction réciproque. G c'est une fonction définie sur 2 plus l'infini. Montrer que G admet une fonction réciproque. Très bien. بين أن الدالة F تقبل دالة عكسية. كيف ما شرحنا، كيف ما كنقولوا دائما أنني باش نبين أن واحد الدالة راها تقبل دالة عكسية خاصني نبين بكل بساطة أنها تحقق شرطين فين على هذا المجال. الشرط الاول هو انها خاصها تكون داله متصله. الشرط الثاني رتيبه قطعا، يعني دو كونديسيون ا فيريفيي سو كو لا فونكسيون f doit être continue. La deuxième condition soit f خاصها تكون strictement monotone، يعني soit strictement croissante soit strictement décroissante. هادو جوج ديال لي كونديسيون اللي خاصنا نبينوهم باش انني نعطي الحق راسي انني نقول الداله f g تقبل داله عكسيه، c'est-à-dire que g admet une fonction réciproque. Donc la réponse ديالنا كيفاش غادي تكون؟ tout simplement on a g de x égale x carré moins 2x plus 2, c'est-à-dire que première condition c'est que la continuité on a à chaque x on associé يعني لكل x نربط له ماذا؟ هذا التعبير اللي كتشوف هنا اللي هو x اس 2 ناقص 2 x زائد 2، طبيعته حدوديه بولينوم يعني حدوديه. اشنو كنعرفوا على الدوال الحدوديه؟ دونك كونتينيو سور r، يعني الحدوديات كتكون متصله على r، donc continue sur r يعني متصلة على r. très bien. بقات لنا المسألة الثانية مسألة الرتابة، يعني خاصنا نبينوا أن الرتيبة قطعا سواء تزايدية قطعا سواء تناقصية قطعا. كاينين بزاف ديال التقنيات، كاينه واحد لاستيوس اللي غنعرفوا بها ديريكتومون من نحاول نابليكيو داكشي اللي قرينا، يعني باش انني نعطي لا مونوتوني الرتابة نحسبوا لا فونكسيون اف بريم. دونك اشنو غادي جي بريم باردون. دونك لا دوزيام كونديسيون سو كو لا مونوتوني. الوغ on a fait la chose suivante laquelle soit g dérivable. باش نوضح واحد المساله هنا قال لك دونك بولينوم دونك حدوديه يعني متصله على r en particulier sur i i est égal à 2 plus l'infini، يعني بما ان الداله متصله على r كامله بكل بساطه فهي متصله على كل مجال ضمن r. donc soit g dérivable sur le domaine اللي عطينا اللي هو i et qui est égal à 2 plus l'infini, soit j'ai une fonction dérivable sur 2 plus l'infini. Alors calculons la fonction f', g', يعني نحسب الدالة المشتقة. donc g' de x
اش كتساوي سي تو سامبلومون لا ديريفي ديال هذيك لا فونكسيون اللي عندك تفوق moins 2x plus 2 prime à quoi est égal calculons la dérivée on sait que dérivée de x à la puissance n c'est tout simplement nx à la puissance n moins 1 donc la définition on applique donc x à la puissance 2 il y a 2x à la puissance 2 moins 1 il y a 1 très bien moins dérivée de ax c'est tout simplement est égal à a donc dérivée de moins 2x c'est moins 2 et dérivée de a tout simplement égal à 0 يعني الاشتقاق ديال الثابته يساوي صفر اذا الاشتقاق ديال هذه الثابته يساوي صفر ما كاينلاش اننا نكتبوه تري بيان دونك هنا قلنا 2 على بويسونس 1 تري بيان نجيو نوضحوا مزال دونك حنا حسبنا دونك الرتابه شكون اللي كتعطيني الرتابه كتعطي لي الاشاره ديال جي بريم ديال الداله المشتقه دونك لو سين ديال جي بريم هو اللي كتعطيني اون ايدي سور لا مونوتوني الوغ اشنو خاصنا نديرو خاصنا ندرسوا الاشاره ديال هذا التعبير يعني نبينوا سوا موجب سوا سالب كيفاش كندرسوا الاشاره اولا ديفلوبي هذا الكالكول دونك اون فاكتوريز بار 2 اون تروف اكس موان 1 الا عملتي بجوج هنا جيد دونك باش انني نعرف الرتابه خاصني ندرس الاشاره ديال هذا التعبير وهذا التعبير باش ندرس الاشاره ديالو كنديرو على شكل معادله دونك غادي نقول g prime de x égale à 0 ceci est équivalent de dire غنعوض g prime بهاد l'expression يعني 2 facteur de x moins 1 égale à 0 عندي produit de deux éléments égale à 0 كنعرفوا ان جوج ما كتساويش 0 بطبيعه الحال شكون اللي بقى لنا كيساوي 0 راه ceci implique ان هذا هو اللي يقدر يكون يساوي 0 donc x moins 1 égale à 0 très bien donc هذه c'est une équation de premier degré donc غتولي عندنا x moins 1 égale à 0 implique que x est égal à 1 هذا moins 1 تحول للطرف الاخر وكتطبق الخاصيه انه اذا تغير حد من طرف الى اخر تتغير اشارته جيد حنا لقينا لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون ملي كتلقى الحل كديروا جدول الاشاره دونك غادي نديروا واحد طابلو سين وطابلو سين هو نفسه غادي يكون طابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون اللي عندنا هنايا دونك طابلو سين اش غادي يكون هنا غتكون عندي ليكسبرسيون x غتكون عندي x هنا سي تو سامبلومون سي f prime دو x هنا غتكون عندنا لا فارياسيون دو f او بيان باردون سي g prime هنا لا فونكسيون خدامي بها سي g prime هنا لا فارياسيون دو g هنا يكون عندك من موان لانفيني جوسكا بلس لانفيني مي رد البال انت فين باغي لا فارياسيون جوست في هذا الانترفال هذا يعني انت باغي التغيرات كي دايره الرتابه ديال هذه الداله في هذا المجال فقط دونك جي بريم شنو لا سوليسيون ديالها عندك x ايكال 1 دونك ها هو كاين هنا دونك سوليسيون لاحظ معايا مزيان ملي كنبغيو نوضعوا طابلو سين وكتكون عندنا اكسبريسيون بيان اون ايكواسيون دو بروميير دوغري اشو كنقولوا يعني معادله من الدرجه الاولى كتقول لي على اليمين اشاره ا على اليسار عكس اشاره ا يعني معادلات من الدرجه الاولى تكتب بصفه عامه على شكل ا اكس زائد ب تساوي صفر دونك هو هذا لو كويفيسيون اللي حدا اكس دونك شنو حدا اكس حداها واحد دونك لو سين ديالو بوزيتيف دونك ا دوات بلس ا غوش موان Très bien. Donc, donc la variation de g sur l'intervalle va la fonction décroissante. Elle a l'intervalle 1 plus l'infini va croissant. Très bien. Alors, je varie la variation sur quel intervalle? La variation varie sur 2 plus l'infini. C'est tout simplement une petite remarque que 1 plus l'infini كتلاحظ معايا ان جوج عندك هناك جوج ها هي كاين هنا انت باغي لا فارياسيون على هذا الانترفال اللي كتشوف هنا دونك 2 بلس لانفيني هو كاين هنا يعني من 2 حتى بلس لانفيني لا فونكسيون عندها جي بريم عندها بلس الوغ لا فونكسيون جي ستريكتومون كرواسونت يعني تزايديه قطعا لان جوج بلس لانفيني هو انكلوي هنا جوج بلس لانفيني ضمن 1 بلس لانفيني مزيانه دونك شوف من جوج بلس لانفيني يعني في هذه لابارتي هذه كيف دايره لا فارياسيون ديال لا فونكسيون جي كنلاحظوا انها ستريكتومون كرواسونت يعني تزايديه قطعا إذا ماذا نستنتج بكل بساطة؟ عندنا في الشرط الأول أن الدالة متصلة لأنها حدودية وبالتالي الشرط الثاني عندنا رتيبة قطعا بمعنى التزايدية قطعا كتعرف أن إلا عندك هاد جوج ديال الشروط عندك الدالة اف متصلة أو الدالة جي متصلة عندك الدالة جي تزايدية قطعا تحقق شرطين أساسيين باش أنني نقول ماذا نستنتج بكل بساطة على ان الداله جي تقبل داله عكسيه دونك لا كونكلوزيون ديالك دونك جي admet une fonction réciproque sur l'intervalle i est égal à 2 plus l'infini اذا وليدات من بعد ما تحققنا ان الداله اف تقبل داله عكسيه دابا شنو جا بكل بساطه عندنا خاصنا ضروري هنا في هذا السؤال كيقول لك معاه نورمالمون ما كتبتوش دونك كيجي واحد السؤال كيقول لك مونطر كو لا فونكسيون جي admet une fonction réciproque sur définie la fonction réciproque هي اللي معرفه على واحد المجال سميتو جي كلهم بريسيزغا يعني وجب تحديده هذاك المجال جي اللي معرفه فيه الداله العكسيه شنو كيساوي جي يساوي جي ديال يعني الصوره ديال المجال اي يعني اي عندنا هنا هو 2 بلس لانفيني دونك جي ديال l'intervalle 2 plus l'infini très bien donc puisque la fonction continue de plus
ستريكتومون كروسونت يعني الداله التزايديه. دونك الداله التزايديه تحافظ على الترتيب بكل بساطه. صوره المجال غنحصلوا عليها على الشكل التالي، يعني جي يعني المجال اللي كنقلبوا عليه اش كيساوي هنا ليماج ديال جوج، هنا تو سامبلومون لا ليميت كون اكس تنفير بلس لانفيني ديال جي دو اكس. هذه هي صوره المجال، باردون صوره المجال. جيد. دونك غنجيو نحسبوا ليماج ديال جوج. الا حسبتي ليماج ديال جوج غتجيك جوج اس 2 يعني 4 ناقص 4 يعني جوج ناقص جوج في جوج هي 4 ناقص 4 ناقص 4 0 زائد جوج هي جوج. دونك ليماج هي جوج. الا جيتي حسبتي لا ليميت بلس لانفيني بما ان الحدوديه غتعوض في اكبر درجه، دونك لا ليميت بلس لانفيني غتعوض هنا هي بلس لانفيني، دونك بلس لانفيني. دونك ليماج بقات هي تري بيان. هذا مزيان. هذا السؤال الثاني حنا حددنا المجال اللي معرفه فيه الداله العكسيه. كيبقى لنا اخر سؤال ديتيرميني جي موان. حدد الداله العكسيه. حدد الداله العكسيه. كتعرف دائما عطيتكم علاقه مهمه بزاف شفناها في الفيديوهات السابقه، شفناها في الفيديو المتعلق بالدرس، انك الا بغيتي تحدد الداله العكسيه خاصك تعقل لي ضروري على هذه ليكسبرسيون هذه. شوف معايا مزيان لا كيسيون نيميرو 2 باش انك تحدد الداله العكسيه. شوف معايا مزيان. دونك خاصك تعقل ديتيرمينون جي موان يعني نحدد الداله العكسيه. لاحظ معايا مزيان، عندك هذه العلاقه اساسيه. اش كتقول؟ كتقول لك اسيدي ان y كتساوي جي دو اكس يكافئ ماذا؟ ان اكس كتساوي جي موان 1 ديال y. تري بيان. دونك الديبار ديالك غيكون منا غتوصل لنا اكس تنتمي الى المجال اي، y تنتمي الى المجال جي. جيد. الوغ غنديرو الديبار ديالنا من y ايكال جي دو اكس. دونك y ايكال جي دو اكس ايكال غادي نجي ou bien implique y égale غنعوض جي دو اكس بالاكسبرسيون ديالها عندها ميم اكسبرسيون دو اف. دونك x كاري x او كاري موان 2x بلس 2. الوغ رد البال كيف ما كتمشي معايا داله جديده يعني داله حدوديه. عقل نعطيك واحد لاستيوس. ملي كتكون عندك داله حدوديه من الدرجه الثانيه وبغيتي تحدد الداله العكسيه خاصك تفكر في ايدونتيتي روماركابل. خاصك تفكر في متطابقه هامه، بمعنى ان هذا التعبير خاصها تبان لك فيه متطابقه هامه في هذه الجهه. غنشوفوا كيفاش غنديروا ليه. تبع معايا مزيان. دونك هنا y ايكال هنا شنو غادي يوقع؟ لاحظ معايا مزيان. عندك x اس 2 ناقص جوج x. ما كتلاحظ والو ان x اس 2 ناقص جوج x بحال بديه ديال شي متطابقه هامه. x اس 2 ناقص جوج x. اذا هاد جوج اكس شنو مخبينا؟ هي نورمالمون راه جوج. شكون هو؟ شوف بحال عندك على هاد الشكل رد البال. بحال عندي ا اس 2 موان 2 ا بي. هنا عندي بلس 2 خلي بلس 2 ابار. دونك بلس كلكو شوز هنا. دونك نورمال خاص تكون عندي بلس بي كاري. ولاحظ معايا مزيان الله يرضي عليك. ا اس 2 هو اكس اس 2 ها ناقص جوج. ها هي ديال العلاقه. شكون هو ا هو اكس. اييه ها اكس اس 2 دونك هو اكس. اذا شكون هو بي؟ بي كاين ولا ما كاينش؟ غتقول لي ما كاينش. لا كاين اخويا راه هو واحد. يعني بحال عندك اكس اس 2 ناقص جوج مضروبه في واحد مضروبه في اكس. هاكاك. اذا شكون هو بي؟ بي هو واحد. دونك هاد بي هنا واش كاين واحد هنا؟ ما كاينش. دونك هذا ما كاينش. دونك خاصني كيفاش نجبدو. يلا تبع معايا مزيان. غادي نشوفوا مزيان كيفاش غنتعاملوا باش انا نبينوا ايدونتيتي روماركابل. لاحظ معايا مزيان. غتولي عندك اكس اس 2 موان 2 اكس. اش خاصها باش تولي ايدونتيتي روماركابل؟ غتولي استاذ خاصها زائد واحد. لاحظ معايا مزيان هاد الجوج كيفاش غتولي واحد زائد واحد. درت شي حاجه كنلاحظ ان هذه خاصها ايدونتيتي خاصها باش تولي ايدونتيتي روماركابل خاصها بلس 1 واحد فينا هو انا محتاجو. دونك راه مخبي ليا في هاد الجوج. اش غتولي؟ ها انت جوج ما بقاش جوج فرقتها اولا فككتها ولات واحد زائد واحد. واحد زائد واحد راه هي جوج. ما درت حتى شي حاجه غير هاد جوج فرقتها. انا محتاج لواحد اللي مخبي لنا محتاج ليه. يلا شوف معايا مزيان. y ايكال هنا x او كاري ناقص 2x بلس 1. هذه متطابقه هامه اللي هي x ناقص 1 الكل اس 2. هاد واحد اللي بقى زائد واحد. دونك كتلاحظ معايا من هنا لهنا حولتها لمتطابقه هامه. جيد. شوف معايا مزيان اشنو غادي ندير مازال. امبليك هاد الواحد هذا غنحاول نجيبو لهنا. غنحاول نحولو حدا y. غتولي عندك y ناقص واحد يعني واحد كان موجب حولتيه ولا سالب. اش تبقى كيساوي هاد التعبير اللي هو متطابقه هامه يعني x ناقص واحد الكل اس 2. انا باغي اكس واكس كتلاحظ انها حاصله هنايا. دونك باش انني نحاول نوصل اكس غندخل غاسين كاري. يعني بكل تو سامبلومون غندخل غاسين كاري في هاد لو كوتي وغندخل غاسين كاري. اذا كيف ما كتلاحظ معايا انني دخلت الغاسين كاري في دو كوتي وانا متاكد انني تقول لي استاذ دخلتي الغاسين كاري واش ما تخافش ان هاد الكونتيتي تكون نيجاتيف؟
ودخلتي الغاسين كاري تولي في واحد كونتراديكسيون. لا كون اكيد ان هاد كونتيتي بوزيتيف. علاش؟ لان ايكغيك ينتمي الى المجال جوج زائد ما لا نهايه. اذا شنو هي اصغر قيمه ممكن ايكغيك ياخذها؟ هي جوج. اذا اصغر قيمه ممكن الايكغيك ياخذها هي جوج، دونك جوج نقصها منها واحد غتبقى واحد، هي بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف. دونك هاد الكونتيتي بوزيتيف بالنسبه لاصغر قيمه ديال جي ما حساب لك 3 و4 و5 ومليار 10000. اذا هاد المساله هذه متاكد منها انها موجبه قطعا. دونك ملي دخلت هنا جذر مربع اش غتولي عندي؟ جذر مربع ايكغيك ناقص واحد. نو دونك قلنا الكاري غيتقسم على جذر مربع. شنو غتبقى عندي؟ غتبقى عندي تو سامبلومون اكس موان ايكغيك. انا شنو باغي؟ باغي نيزولي اكس، دونك باغي ليكسبريسيون اللي تكون فيها غير اكس. الوغ اكس شحال كتساوي؟ غتبقى عندي هنا لا راسين دو ايكغيك، ها هي لا راسين دو ايكغيك موان زان. هاد العنصر هذا اللي كتشوف هنا ناقص واحد مالو؟ هاد ناقص واحد ما خصوش يبقى هنا، دونك غادي تحول الجذر اخرى غادي يولي بلس 1، لان باغي انا الاكسبريسيون تكون فيها غير اكس. باغي اكسبريسيون تكون فيها غير اكس اون فونكسيون دو ايكغيك، يعني اكس كتساوي واحد التعبير اللي يكون فيه المتغير الوحيد هو ايكغيك. الله يرضي عليك هنا ما تلفش. الا كنت شوف سواء خليتها، شوف هاد جذر ايكغيك ناقص واحد زائد واحد خليتها هنايا او لا حولتها طرف اخر ما درت حتى شي حاجه، غير بدلت لهم بلايصه. يعني عوض اكس ما نخليها هنا حولتها لهنا، ما درت حتى شي حاجه. كيف ما قلت لك ان الهدف ديالي ان نوصل لاكس كتساوي واحد التعبير اللي يكون فيه المتغير الوحيد هو ايكغيك، ولا كان عندك متغير واحد هو ايكغيك، دونك هذاك التعبير اللي لقيتيه راه هو الداله العكسيه. اذا الهدف الاساسي اللي غنستافدوا من خلال هذه التمرين ان شاء الله هو انه الا كانت عندي حدوديه من الدرجه الثانيه وكان الهدف ديالي الاساسي انني نحدد الداله العكسيه بكل بساطه، خصني نفكر في متطابقه هامه. يعني عندي حدوديه من الدرجه الثانيه بغيت نحدد الداله العكسيه، خصني نفكر في متطابقه هامه، سواء نفكر بحال هذا الشكل، سواء الا ما كانش عندي فرضا ما كانش عندي كاع ما كانش عندي منين نجيب هذيك زائد واحد. اش كنت غادي ندير؟ كنت غنزيد واحد ونقص واحد، يعني نزيد العدد ونقصو باش ما تسمى درت حتى شي حاجه. وفي نفس الوقت ملي كتزيد وتنقص نفس الكميه راك ما درتش والو، متفقين؟ ولكن زدتي لانك محتاج، دونك خاصك تنقص باش تحافظ على التوازن. وبالتالي ملي كتزيد راك باش الهدف ديالك انك توصل لمتطابقه هامه كيف ما قلنا. دونك وليدات كانت هذا هو الغايه، كانت هذا هو لاستيس اللي كنا بغينا نشوفوا في هذا ليكزيرسيس هذا. دونك كنوصل وليدات اذا عجبكم الفيديو كنتمنى تبارطاجيو مع صحابكم هكا لكي تعم الفائده. خليو كومونتير، بارطاجيو كيما قلت لكم. كنا وصلنا لنهايه هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.